جا الصحابي بن عباده للرسول صلى الله عليه وسلم وقال ليه: الام ديالي توفات، واش نتصدق عليها؟ الرسول صلى الله عليه وسلم اجاب وقال له: نعم. قال له الصحابي: باش غادي نتصدق عليها؟ اي افضل الصدقات؟ يعني احسن صدقه باش غنصدق على الام ديالي. الرسول صلى الله عليه وسلم قال ليه: افضل الصدقات وهي صدقه الماء. يعني الا خرجتوا غير طاسه ديال الماء وبغيتوا تخليوها في طريق مثلا حدا داركم، يشرب منها قط، يشرب منها فرخ، يشرب منها حمام، فاعتبروها صدقه ونوها صدقه للميت اللي عندكم. الا مثلا دق عليكم غير شي واحد وقال لكم بغيت كاس ديال الماء، ما تبخلوش عليه كاس ديال الماء، عطيو كاس ديال الماء واعتبروه صدقه لوجه الله على الاموات ديالكم. وكذلك اللي عنده الامكانيات، اللي ممكن يبني بير، اللي ممكن يبني واحد شلاله ديال الماء للمارين، او مثلا اللي بغى يدوز يتوضا منها في الطريق عابر سبيل، فهي خير الصدقات كذلك، وتنويوها على انفسكم وعلى الاموات ديالكم. والسلام عليكم.